زي كل البنات كنت فرحانة قوي بفستان الفرح. كنت واقفة وقاعدة بستنى جوزي سامر بيه، الشاب الوسيم الغني. أهلي كمان كانوا مبسوطين. سامر كان نفس مستوانا المادي تقريبا، عمل كل حاجة وبسرعة. وجه يوم الفرح وحصلت الكارثة. أعرفكم بنفسي، أنا اسمي فدوى. حياتي اتقلبت من يوم فرحي. خلصت الفرح ولقيت نفسي في فيلا سامر بيه. قال لي أنا هعمل لك مفاجأة يا حبيبتي. قلت له إيه هي يا حبيبي؟ قال لي غمضي عينيك الأول. ولما غمضت عينيا شوية وقال لي فتحي. لما فتحت كانت الصدمة، لقيت واحدة قدامي ولابسة هي كمان فستان عروسة، واقفة مصدومة زي بالظبط. قلت له دي مين؟ وهي كمان قالت مين دي؟ سامر كان باصص لنا احنا الاتنين وبيقول دلوقتي بقى لازم اقول لكم الحقيقة على المكشوف. قلت له حقيقة ايه؟ ما تنطق يا سامر، هو في ايه؟ قال لي دي مراتي وانتي كمان مراتي. انا وعدت نفسي زمان ان لما ابقى غني هتجوز 2 في ليلة واحدة من غير ما واحدة فيهم تعرف، ودي كانت مفاجأة الليلة. قلت له انت بني ادم غشاش، ازاي قدرت تضحك على اهلي بالطريقة دي وكمان تقدر تخدعني كده؟ اتكلمت ضرتي وقالت يا خاين يا غشاش، استغلت طيبة اهلي واتجوزتني عشان تجيب لي ضرة يوم فرحي. رد علينا احنا الاتنين وقال بقول لكم انتوا الاتنين انا ما كدبتش على اي حد فيكم ولا خدعت حد. كل الحكاية ان انا عملتها لكم مفاجأة، واللي عاجبها تكمل معايا اهلا وسهلا، واللي مش عاجبها الباب يفوت جمل، وسمعتها هتبقى على كل لسان، والناس هتقول اللي رجعت من بيت جوزها يوم فرحها، وهتبقى سيرتكم على كل لسان. اتعصبت وقلت هو انت فاكر نفسك ايه؟ هتشتري كل حاجة بفلوسك يا سامر؟ انا حبيتك صح، لكن تجيب له ضرة يوم فرحي ده اللي مش هقبل به ابدا. ردت ضرتي وقالت انا كمان حبيتك يا سامر، بس ما كنتش اعرف ان انت هتضحك عليا. رد سامر وقال بص يا فدوى انت وسارة، انا بحبكم انتوا الاتنين وعادي يعني، انا ما عملتش حاجة حرام ولا غلط، انا اتجوزتكم على سنة الله ورسوله، وصدقوني انا هعدل بينكم انتوا الاتنين وعايزكم كده تحبوا بعض، مش تقضوها خناق ومشاكل من اول يوم. انا مش ناقص مشاكل. قلت له ماشي يا حبيبي. وردت سارة وقالت بس هتقضي الليلة مع مين فينا بالظبط؟ اتعصبت قوي وقلت لها اكيد هيقضيها معايا مش معاكي انتي، لانه بيحبني انا. سارة قالت لي ما يكونش معايا انا متأكدة ان سامر بيحبني اكتر منك. قلت لها ولما هو بيحبك كان يتجوزني انا ليه؟ سامر اتعصب وقعد يقول وبعدين هو من اولها كده هتبقى خناق؟ انا لسه قايل لكم انتوا الاتنين انا مش عاوز اي خناق الليلة، وبعدين الليلة هقضيها معاكم انتوا الاتنين، يعني كل واحدة كام ساعة كده، وعايزكم من بكرة كل واحدة لما اهلها تيجي تهتم بيهم، ومش عاوز اسرارنا تخرج بره البيت، فاهمين؟ قلت له فاهمين يا حبيبي. وسارة قالت فاهمين. كل واحدة فينا دخلت اوضتها، ولما دخلت اوضتي وانا لوحدي كنت حزينة قوي، وقعدت اقول معقولة هو ده يوم فرحي؟ هو ده اليوم اللي انا كنت بحلم بيه؟ هو ده اليوم اللي المفروض كان يبقى اسعد يوم في حياتي؟ بقى اتعس يوم شفته في حياتي. احساس صعب قوي لما تدخلي بيتك وتلاقي ضرتك مستنياكي وهي عروسة هي كمان، اكيد هي كمان حاسة نفس احساسي. ما كانش ينفع اعترض واسيب سامر لان بحبه، وثانيا لان هتفضح قدام الناس كلها، والناس كلها هتتكلم عليا ويسألوا هي ليه الست دي سابت بيت جوزها يوم فرحها وليه هتتطلق بالسرعة دي، وكله هيلوم عليا انا. استنيت سامر لما جه من عند سارة وعدت الليلة. تاني يوم صحيت من بدري ولقيت سارة في المطبخ وبتعمل عصير لأهلها، وأنا أهلي كانوا لسه مجوش. لقيتها بتقول بقولك إيه، اوعي تستخدمي أي حاجة من حاجاتي، كل واحدة تستخدم أدواتها، فاهماني ولا لأ؟ قلت لها هو أنت يعني هتكوني ست البيت وهتنظمي كل حاجة ولا إيه؟ أنا هنا زيك بالظبط. قالت لي بقولك إيه، أنا مش فايقالك دلوقتي، كفاية اللي أنا فيه، عن إذنك بقى. كانت زعلانة جدا، أكيد مامتها زعلت لما عرفت بالمصيبة اللي عملها سامر. كان شكل أهل سارة متعصب قوي وكانوا قاعدين متضايقين، أكيد زعلانين من اللي حصل، بس خلاص فات الأوان ومحدش يقدر يتكلم. شوية وماما وبابا جم وأخويا الصغير كان معاهم، واستغربوا لما لقيوا ناس كتيرة في الفيلا. ماما قالت معقولة كل الناس دول أهل سامر يا فدوى؟ بابا قال هما مالهم قاعدين زعلانين كده؟ قلت لهم لأ يا جماعة، دول مش أهل سامر ولا حاجة، دول أهل مراته. بابا اتعصب قوي وقال له مراته ازاي؟ يعني هو كذب علينا وكان متجوز قبل ما يتجوزك؟ ماما قالت وهو فين سامر؟ وازاي يكذب علينا في حاجة زي دي؟ وانت ازاي ساكتة وما قلتلناش؟
قلت لها اهدوا يا جماعة، اهدي يا ماما، اهدى يا بابا، وانا هحكي لكم على كل حاجة. وحكت لهم على كل اللي حصل. سهلوا جدا واستنوا سامر لما جه، وبابا قال له انت لازم تطلق بنتي حالا، انت فاهم؟ سامر قال له انا ما عنديش مانع، عادي جدا ان انا اطلقها. زعلت قوي، قعدت اقول للدرجه دي هو بايعني؟ قلت له هو انا رخيصه قوي كده عندك يا سامر؟ موافق تطلقني يوم صباحيتي؟ قال لي مش باباكي هو اللي مش عاجبه النظام؟ بابا قال له هو انت فاكر ان انت عشان معاك فلوس تقدر تعمل اللي انت عاوزه في بنات الناس؟ انا بنت مش رميه، انا بنت معيشه في مستوى احسن بكتير من مستواك، ده انت لازم تطلقها ورجلك فوق رقبتك. قلت له لا يا بابا، انا مش عاوزه اتطلق يوم صباحيتي والناس كلها تحكي عني. ماما قالت يعني انت عاجبك الاهانه دي؟ عاجبك اللي انت فيه ده ومن اول يوم جواز؟ قلت لها يعني يا ماما يطلقني والناس كلها تتكلم عني؟ بابا قال لي يعني انت مبسوطه مع سامر ومش عاوزه تتطلقي؟ بابا قال خلاص انت حره، بس ما تجيش بعد كده وتندبي حظك وتقعدي تبكي لنا عن اللي هيحصل لك منه. بابا وماما مشوا وهم زعلانين قوي، كانوا متضايقين جدا من سامر واللي عمله. أهل سارة كمان كانوا زعلانين ومشيوا هم كمان وهم متضايقين منه. ما هو مفيش أهل عروسة هيرضوا بالإهانة دي لبنتهم. سامر قعد معانا قال بقول لكم إيه انتوا الاتنين، انتوا هتقسموا شغل البيت ما بينكم لغاية ما أجيب لكم شغالتين يساعدوكم في شغل البيت. مش عاوز أي مشاكل في البيت، أنا بحذركم أهو، اختاروا مع بعض مكان نروح فيه شهر العسل. قلت له هو أنا هقضي شهر عسلي مع دي؟ ردت سارة وقالت ومالها دي يعني، مش قد المقام ولا ايه يا هانم؟ قلت لها كويس قوي ان انت عارفه ان انا هانم. ايوه طبعا مش قد المقام، انا لا يمكن اقضي شهر العسل بتاعي مع البني ادمه دي. ساره قالت وانا مستحيل اقضي يوم معاكي مش شهر. سامر قال بقول لكم ايه انتوا الاتنين هتقضوا شهر العسل مع بعض وغصب عنكم، ومش عاوز اي نقاش تاني، وهنروح مع بعض شرم الشيخ، ايه رايكم؟ قلت له لا طبعا، انا مش عاوزه اروح شرم الشيخ، انا عاوزه اقضي شهر العسل بتاعي بره مصر. ساره قالت وانا كمان زيها، مش عاوزه شهر العسل بتاعي يبقى في مصر خالص. سامر قال خلاص تمام، جهزوا نفسكم انتوا الاتنين وهنسافر باريس، هروح اجيب تذاكر السفر. جهزت كل حاجه تخصني وتكفيني لمده شهر، وجهزت نفسي واستنيت سامر لما جه من بره، ومسكنا من ناحيه ومسك ساره من الناحيه التانيه، ومشينا كلنا مع بعض وسافرنا باريس. كان اجمل شهر قضيته في حياتي، بس أكيد مخلاش من المشاكل. ولما رجعنا البيت بدأت المشاكل الحقيقية بيني وبين ضرتي سارة. وفي يوم صحيت لقيتها بتقول أنا تعبانة قوي، شكلي كده حامل. قلت لها بالسرعة دي يا سارة حامل؟ ده احنا لسه ما كملناش شهر يا حبيبتي، هو انت حامل قبل ما تتجوزي ولا ايه؟ قعدت تضحك وقالت هو ايه اللي انت بتقولي ده؟ هو انت فاكرة بكده ان انت دمك خفيف يعني؟ قلت لها اكيد دم خفيف وبشهادة كل الناس اللي حواليا. سارة قالت بقولك ايه، انا اصلا مش فايقالك. وفجأة لقيت سامر داخل وكان معاه 2 ستات، قلت يكونش اتجوز علينا تاني يا سارة. وسارة كانت مصدومة قوي وقعدت تقول يا نهار ابيض، هو انت اتجوزت تاني يا سامر ولا ايه؟ سامر قال هو انا قادر عليكم انتوا الاتنين لما اتجوز تاني؟ قلت له امال مين دول؟ سامر قال دول الشغالات اللي قلت لكم عليهم، كل واحدة فيكم هتكون معاها دادة خاصة بيها هتقضي لها كل طلباتها، عشان انا مش عاوز اي مشاكل في البيت من هنا ورايح، لان هنزل الشركة من بكرة. بصيت لسارة بكبرياء واخترت الدادة اللي اسمها نوال، اما الدادة التانية كان اسمها خيرية وده اختارتها سارة. كل واحدة فينا كانت في حالها. وعدت الايام، وفي يوم كنت نازلة من فوق وسمعت سارة قاعدة بتتكلم مع الدادة خيرية وبتقول لها قولي لي يا دادة، هو انا اعمل ايه عشان جوزي يكره ضرتي؟ نوريني يا حبيبتي اعمل ايه؟ مش عاوزاه يشوفها قدامه حلوة خالص، عاوزاه يحبني انا وبس. خيرية قالت لها انا اعرف دجال شاطر قوي يا ستي، ممكن يعمل لك عمل لضرتك يخلي سامر بيه يكرهها ويحبك انت وبس. سارة قالت لها لا، اعمل لا يا دادة، انا ست متعلمة ومش بآمن بالحاجات دي، انا عاوزة نصيحة وبس. خيرية قالت لها املي عينيه يا ستي وهو يبقى زي الخاتم في صباعك، يعني مثلا غيري في شكلك كل يوم، اعملي لنفسك شخصية جديدة كل يوم. سارة قالت لها حلوة قوي الفكرة دي، اعمل كده بقى ازاي؟ انا طبعا كنت واقفة من بعيد ومستمتعة جدا بالحوار ده، وعاوز اعرف نصايح الست خيرية عشان اعمل بيها انا كمان، ما هو انا مش هخلي ضرتي تبقى احسن مني في حاجة. وانتبهت لكلامهم وكملت خيرية وقالت بصي يا ست انا هفهمك تعملي ايه، يعني مثلا يوم تعملي فيها بنت بلد وتسريحة شعرك تبقى عشوائية كده،
ويوم تعملي فيها بنت زوات والبسي أشيك حاجة عندك وشغلي موسيقى هادية، وهكذا. كل يوم خليكي بشخصية جديدة عشان تلفتي نظر الراجل بيحب الست اللي بتهتم بنفسها قوي. سارة قالت لها الله ينور عليك يا دادا، هعمل كده إن شاء الله من النهاردة. طبعا مشيت قبل ما حد ياخد باله، وقلت لنفسي بسرعة هروح أوضتي وأجهز نفسي، الليلة بقى هتبقى ليلتي ولازم ألفت نظر جوزي وما يروحش لسارة أبدا. جهزت نفسي وعملت تسريحة عشوائية، وكنت لابسة لبس بلدي قوي، حتى كمان غيرت في طريقة كلامي. أول ما سامر جوزي جه اتصدمت لما قال لي الليلة هتكون عند سارة. والله يا حبيبتي كان نفسي تبقى ليلتك، بس هنعمل ايه، نصيبك بقى كده. اتضايقت قوي ودخلت وغيرت ملابسي وقعدت قدام التلفزيون، وبعد شوية سمعت صوت سامر جوزي بيصرخ. قلت لنفسي يا رب تكون سارة ماتت. خرجت ولقيته مخضوض. قلت له في ايه يا سامر، مالك يا حبيبي؟ لقيته قاعد يضحك ويقول لي الحق سارة شكلها اتجننت خالص. قلت له هو حصل ايه؟ قال لي تعالي شوفي بنفسك. فضولي كان قاتلني، كان نفسي اعرف هي سارة بتعمل ايه بالظبط. لما دخلت الأوضة بتاعتهم شفت سارة كنت هموت من الضحك. لقيت شعرها منكوش خالص وكانت مشغلة موسيقى عالية جدا وقاعدة تغني. شكلها كان مرعب قوي وكان مضحك جدا. بمجرد ما أخدت بالها إن أنا موجودة اتعصبت وقالت إيه ده يا سامر، هي فدوى بتعمل هنا إيه؟ سامر قال لها أبدا يا حبيبتي، هي بس سمعت صوتك العالي قلقت عليكي، جت عشان تطمن عليك يا سارة. سارة قالت طيب يا حبيبتي اتوكلي على الله انت بقى دلوقتي. خرجت من عندها وانا قاعدة بضحك على شكلها، كان شكلها مضحك قوي وفي نفس الوقت كنت متضايقة. إحساس صعب قوي على أي ست في الدنيا لما تشوف جوزها مع واحدة تانية. الست مننا بتحاول بكل الطرق إن هي ترضي جوزها وهو ولا همه غير نفسه وبس. دخلت أوضتي ونمت ودمعتي كانت على خدي، وصحيت تاني يوم على صوت الدادة وهي بتقول يا ست فدوى اصحي سامر بيه عايزك ضروري. صحيت ونزلت ولقيت سامر قاعد بيضحك مع سارة وهي كمان كان شكلها مبسوط قوي. سامر قال لي أنا عندي ليكي خبر حلو قوي يا حبيبتي. قلت له خير، هو إيه اللي حصل؟ سارة قالت أنا حامل. عقبالك، إحنا لسه راجعين دلوقتي من عند الدكتورة. قلت له مبروك يا حبيبي وسبتهم ومشيت. ما قدرتش أتحمل أشوفهم وهم مبسوطين كده، وقعدت أقول لنفسي هو أنا ليه مش حامل زيها؟ أنا عارفة إن ده نصيب، بس سامر كده هيهتم بسارة أكتر مني. أنا لازم أكدب عليه وأقول له إن أنا كمان حامل عشان يهتم بيا أنا كمان. وفي يوم اتفقت مع دكتورة صاحبتي إن أنا أروح لها وتقول إن أنا حامل، وفعلا رحت لها وسامر جوزي كان معايا. ولما عرف إن أنا حامل كان مبسوط قوي. ورجعت يومها البيت وكنت قاعدة بتدلع عليه، وكل شوية كنت أطلب منه حاجة بحجة إن أنا بتوحم زي الستات. وفي يوم سامر نزل الشغل وسارة قالت لي فدوى أنا تعبانة قوي. قلت لها أكيد أنت مش قد الحمل، ما تنزليه وتخلصينا منه. قالت إيه اللي أنت بتقوليه ده؟ أنزله يعني إيه؟ لأ طبعا، أنا مستحيل أعمل حاجة زي دي، وبعدين هو أنت غيرانة مني ولا إيه؟ قلت لها وغير منك أنت ليه؟ ما أنا كمان حامل زيك. قالت لي لأ يا شيخة، هو أنت مفكراني غبية؟ أنا سمعتك على فكرة لما اتفقت مع الدكتورة صاحبتك. هو أنت فاكراني هبلة؟ وسامر كمان عارف إن أنت مش حامل، بس أخدك على قد عقلك. يا ريت تعقلي بقى، يمكن ربنا يكرمك زيي. أنا مش بكرهك يا فدوى، يا ريت تبقى عارفة كده كويس قوي. اتضايقت عشان هم عرفوا الحقيقة، وكمان عشان حسيت إن أنا حقودة قوي. شوية وسامر جه من بره سلم علينا وقال مالك يا فدوى، هو الحمل تعبك ولا إيه؟ قلت له سارة قالت لي إن أنت عارف كل حاجة. قال لي أيوة يا فدوى، ما تزعليش يا حبيبتي، بكرة ربنا هيديكي. أنا مش مستعجل على الموضوع ده، وابنك وابن سارة واحد. يلا عن إذنكم بقى، أنا هروح أستريح شوية. بصيت لسارة وقلت لها هو أنت بتحبيني بجد يا سارة؟ قالت ربنا وحده اللي عالم. ابتسمت ليها وطلعت على أوضتي، واللي صدمني لما سمعت الشغالات وهم قاعدين يحكوا مع بعض. خيرية قالت بجد الكلام ده يا نوال؟ بس اوعي تقولي لستك فدوى. نوال قالت لها لأ طبعا، هو أنا مجنونة عشان أقطع أكل عيشي؟ خيرية قالت لها أيوة كده، إحنا ملناش دعوة يا أختي بيهم، دول هم في الأول وفي الآخر أهل مع بعض. نوال قالت لها بس الكلام ده صعب قوي يا خيرية، لو فدوى هانم عرفت مش بعيد تقتل ست هانم سارة. خيرية قالت لها اسكتي بقى دلوقتي، ممكن حد يسمعنا وتبقى مصيبة. كان عندي فضول أعرف في إيه بالظبط، أكيد في حاجة هم مخبيينها عليا. وكمان سارة حبها المفاجئ ليا ده مش مريحني أبدا، أكيد وراه حاجة مش طبيعية.
وفي يوم سمعت سارة وهي قاعدة تتكلم في التليفون، وكانت قاعدة بتقول: لأ طبعا ولا هتقدر تحمل أصلا. هو أنت مفكراني غبية؟ ده أنا بديها الحباية كل يوم. هو أنا عبيطة يعني عشان أخليها تجيب لي ولد ويقسم ابني في الورث؟ ما تقلقيش عليا يا ماما، كل تمام، وبنتك محدش يقدر عليها أبدا. كنت مصدومة ومش مصدقة اللي أنا بسمعه، وقعدت أقول: أنت كدابة أوي يا سارة، طول الوقت وأنت قاعدة تمثلي عليا إن أنت بتحبيني. وقررت لما سامر يجي من الشغل لازم أقوله عن كل حاجة، وهو يشوف شغله معاها بقى وهشوف هيعمل معاها إيه. وعدت الساعات بس قلبي كان مقبوض قوي، وسارة طول الوقت كانت قاعدة تقول: أنا حاسة إن في مصيبة هتحصل النهاردة. وأنا كنت قاعدة أقول لنفسي: أكيد لما هقول لسامر على اللي عملتيه فيا هيعمل منك بطاطس محمرة. وفجأة دخل علينا وفي إيده عروسة، مش عروسة المولد، لأ دي عروسة بجد. كنت مصدومة وقعدت أقول: معقولة يكون اتجوز علينا التالتة؟ لقيت سارة وقفت مصدومة زيي، وسامر كان قاعد يبصلنا ويقول لنا: إيه مالكم؟ هو أنتوا مصدومين ليه كده؟ هو أنا عملت حاجة غلط؟ ده أنا اتجوزت التالتة. سارة قعدت تقول له: ده أنت وقعتك سودة، هو أنت إزاي تعمل كده؟ يعني مش مكفيك إن أنت كسرت فرحتي يوم فرحي وجبت له درة، كمان دلوقتي جايب لنا واحدة تالتة؟ سامر قعد يقول: بقول لكم إيه، سما دي تبقى مراتي زيها زيكم بالظبط، ومش عاوز أي حد يضايقها هنا في البيت. كان باين على سما إن هي بنت صغيرة في السن، وشكلها كانت طيبة قوي. كانت واقفة وبتبكي من أول ما دخلت البيت، وقعدت تقول له: حرام عليك، أنا قلت لك مش عاوزة أتجوزك عشان مش بحبك، كمان تطلع متجوز؟ هو أنت ليه كدبت عليا وعلى أهلي؟ عشان كده أنت رفضت إن هم يجيبوني لغاية البيت هنا، كل ده عشان تداري كدبتك. سامر قال لها: والله عاجبك اقعدي، مش عاجبك الباب اللي دخلت منه خروج عادي خالص، وخلي الناس تقعد تجيب في سيرتك وتتكلم عنك ويقولوا دي الست اللي اتطلقت يوم جوازها. سما فضلت تبكي، وبعد ما سكتت قلت له: هو انت ماسك علينا زله ولا ايه؟ قاعد تبيع وتشتري فينا كده؟ وقال: انا اللي كنت زعلانه ان انا لسه ما خلفتش منك، انا اصلا دلوقتي مش عاوز اخلف منك، انت راجل ما تستاهلش. سامر قال: مش عاوز كتر كلام، اللي عاجبها تعيش معايا فوق راسي، واللي مش عاجبها تروح بيت اهلها. ساره قالت: انت عارف لولا ان انا حامل في ابنك يا جوز التلاته ما كنتش سكت لك، كنت وريتك النجوم في عز الظهر، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. وبعدها بصيت لساره وقالت: بقول لك ايه يا فدوى، تعالي اوضتي انا عاوزاكي ضروري. وساره مشيت وهي متعصبه، وسامر اخد سما وطلعوا الاوضه بتاعتهم. انا ما كنتش عارفه هو بيعمل ليه كده، يعني حتى لو الشارع محلل له 4 ليه يكسر قلوبنا بالطريقه دي؟ طيب يمهد قبلها. بس ارجع واقول: انا اللي جبته لنفسي، ماما وبابا حذروني منه كتير، للاسف انا اللي اخترت الطريق ده ولازم اكمل فيه. بس سما دي شكلها صعبان عليا قوي، يا ترى حكايتها ايه؟ وكويس قوي ان انا ما قلتش لسامر حقيقة ساره مراته، وان هي بتديني حبوب منع الحمل. انا اصلا ما عدتش عاوز احمل من واحد زي ده، مش عاوز اكمل معاه، لازم انتقم منه باي طريقه. ورحت لساره ولقيتها قاعده متعصبه قوي. قالت: بقولك ايه، تعالي نتفق على البت دي، انا لازم اطفشها باي طريقه. قلت لها: انا جوايا رغبه في الانتقام، بس البنت دي باين عليها ان هي طيبه. قالت لي: دي لو طيبه تخطف جوزنا بالطريقه دي؟ ده خطفت رجاله. المهم تعالي نفكر هنعمل فيها ايه. قلت لها: انا معرفش، خطط انت وانا هكون معاكي. قالت: ايه رايك بكره نجيب ميه بصابون ونرشها على السلم، وهي نازله من اوضتها تقع وتنكسر رقبتها ونخلص منها. قلت لها: لا يا ساره، حرام الاذيه دي، مش للدرجه دي. قالت لي: طيب عندي فكره تانية احلى من دي، ايه رايك نشربها عصير ونحط لها فيه حبوب هلوسه، هخلي الداده تجيب لنا الحبوب دي من الصيدليه. قلت لها: دي فكره كويسه قوي. تاني يوم سامر راح الشغل بتاعه وجهزنا العصير واستنينا العروسه تنزل. مجرد ما نزلت ساره قالت لها: صباحيه مباركه يا متعوسه، قصدي يا عروسه. سما قالت: عايزه مني ايه؟ اصطبحي وقولي يا صبح. استغربت قوي طريقه كلامها العشوائيه. قلت لها: شكلك كده واحده بيئه قوي. قالت لي: هو انا لو مش بيئه ما كنتش شفتك انت وهي. ساره قالت: هي دي الطيبه اللي بتقول عليها؟ دي واحده عاوزه كسر رقبتها. قلت لها: لا يا ساره، سما دي ضرتنا وحبيبه قلبنا، لازم نحتفل بيها النهارده. والبنت يا حرام صدقت كلامنا وادينا لها العصير. مجرد ما شربته فضلت قاعده تضحك كتير قوي، وانا وساره مستمتعين. لكن لفت انتباهي فجاه لما لقيت سما بتبكي وبتقول: ما تسيبنيش يا احمد، ما تسيبنيش يا احمد، انا بحبك. وفجاه وقعت على الارض تقريبا اغمى عليها، وبسرعه شلناها انا وساره وحطيناها على السرير في اوضتها
ساره قالت لي شفتي يا اختي البت دي شكلها بتحبه وبتخون جوزها. قلت لها تصدقي عندك حق، دي تبقى كده لعبت في عداد عمرها. قولي لي بقى يا ساره ايه خطه بكره؟ قالت لي هنرعبها، نعمل اصوات مرعبه في البيت كأن البيت ده مليان عفاريت، وحظها حلو سامر بكره هيبات في الشغل. قلت لها كويس أوي الخطه دي، يلا بينا عشان نجهز لخطه بكره. وتاني يوم سما صحيت من النوم وقعدت تسأل امال سامر راح فين بدري كده؟ قلت لها اكيد زهق منك، قال يغير جو. ساره قالت لها وهو طبيعي اصلا ان يزهق من واحده بومه زيك. قعدت اضحك انا وساره، وسامة سابتنا ودخلت على اوضتها. مجرد ما جه الليل ساره فصلت النور بتاع الفيلا وقالت لي مستعده يا فدوى؟ قلت لها ايوه مستعده، ونكشت شعري وبقيت زي العفريته، ودخلت على الاوضه اللي فيها سما وقعدت اقول بصوت يخوف، وقعدت انادي باسمها سما، واستخبيت بسرعه قبل ما تشوفني. وساره فضلت تضحك ضحكات شريره وتقول لها هتموتي يا حلوه. سما فضلت تصرخ وتقول الحقوني الحقوني، انا مش عاوزه اقعد في البيت ده، حد ياخدني من هنا. وفضلت تجري في كل مكان لغايه ما وقعت على الارض من الخوف والرعب. انا وساره خرجنا بسرعه، وتاني يوم لما سامر جه ودخل عند سما بعدها نزل وهو متعصب وقعد ينادي علينا ساره فدوى تعالوا هنا بسرعه. وقفنا قدامه كنا خايفين منه قوي، وقعد يقول ايه شغل العيال اللي انتوا بتعملوه ده انتوا كنتوا هتموتوا سما امبارح، هي مش قدكم، اعقلوا بقى وانا مش عاوزها تشتكي منكم تاني، فاهمين؟ سابنا ومشى، وقررنا ان احنا نوريها النجوم في عز الظهر عشان ما تبقاش تفتن علينا تاني مره. وكل يوم كنا بنعمل فيها مقالب. وفي يوم صحيت على صوت الداده وهي بتقول قومي يا بنتي قومي يا بنتي شوف الكارثه اللي حصلت. قلت لها حصل ايه تاني يا داده؟ قالت لي ست ساره ماسكه العروسه الجديده وقاعده تضرب فيها. خرجت بسرعه ولقيت ساره بتقول لها هو انت تسرقي منه جوزي وبابني خطفت الرجاله وكمان بتفتني علينا؟ ده انا هوريكي هعمل فيكي ايه النهارده. سما قالت انا ما خطفتش حد، لان ببساطه الراجل ما بيتخطفش، اللي بيتخطف هو العيل الصغير. ساره قالت لها انا جوز عيل؟ ده انت ليلتك سوده، انا هوريك النهارده. ولسه هتمد ايدها عليها تاني وسما كانت قاعده بتبكي في ايديها. في الوقت ده سما صعبت عليا قوي، قررت ان انا اقف معاها واحسسها بالامان. قلت لهم اهدوا انتوا الاتنين، هو انتوا بتتخانقوا على مين اصلا؟ اذا كان هو اصلا ضحك علينا كلنا، اعقلي بقى يا ساره وبطلي شغل العيال ده، سامر اصلا ما يستاهلش. قالت لي لا يستاهل اعمل كده واكتر، انا بحبه وهو كمان بيحبني وانا حامل منه. قلت لها بكره هيرميك انت وابنك في الشارع. قالت لي بقول لك ايه، انت اصلا شكلك مش بتحبيني ولا بتحب ليا الخير وغيرانه مني عشان انا حامل وانت لا. قلت لها غير منك على ايه، الحمد لله ان انا مش حامل من راجل زي ده كذاب ومخادع. قالت له بكره ولد ابني ويورث كل حاجه، وانت والحربايه دي تطلعوا بره البيت. وقتها عرفت ان ساره داخله على طمع مش حب في سامر. مرضتش ارد عليها واخدت سما ودخلت اوضتي. كانت البنت منهاره، قعدت اقول لها اهدي يا حبيبتي شويه. قعدت تقول لي انت طيبه قوي يا طنط. قلت لها طنط ايه يا حبيبتي، هو انت شايفاني كبيره قدامك ولا ايه؟ ولا يعني عشان طيبه معاكي هتعملي فيها صغننه؟ قعدت تقول لي اسفه والله، بس ماما هي اللي عودتني اقول لاي حد اكبر مني يا طنط، حتى لو اكبر مني بحاجه بسيطه. قلت لها عادي ولا يهمك، المهم قولي لي هو انت حكايتك ايه بالظبط؟ باين عليكي مغصوبه على الجوازه دي. قالت لي ايوه والله، انا كنت هموت نفسي اصلا وما اتجوزش الراجل ده. قلت لها ليه كده وهو حصل ايه؟ قالت لي انا هحكي لك كل حاجه، انا اصلا عندي 18 سنه، بابا وماما ناس على قد حالهم قوي، انا عندي 5 اخوات غيري وكلهم بنات، وبابا عشان ما حلتوش يصرف علينا بيجوزنا الناس اغنياء، وبيقول انا مش عاوزكم تعيشوا عيشتي وتتعبوا زيي. انا ما كنتش عاوزه اتجوز سامر ده ابدا. قلت لها يا حبيبتي طيب كنت رفضتيه؟ قالت لي عملت كده فعلا ورفضته، لكن بابا صمم ان انا لازم اتجوزه، وقعد يقول لي لو انت ما اتجوزتهوش لا انت بنتي ولا هعرفك، وانت اكبر اخواتك البنات وانا عاوز افرح بكم كلكم. قلت لها يا حبيبتي سامر ما كانش قايل لكم ان هو متجوز؟ قالت لا ابدا، لا بابا ولا ماما يعرفوا، وقعد يقول انا هاخدها معايا الفيلا بتاعتي وهتعيش فيها ملكه، وبابا ما صدق ورماني ليه، وسامر اداله فلوس كتير قوي. قلت لها هو انت كنت شغاله قبل كده؟ قالت لي ايوه، وعشان هتجوز سبت الشغل بتاعي وسبت كمان حب حياتي. قلت لها اهدي طيب، هو انت بتعيطي ليه دلوقتي؟ قالت لي بعيط عشان انا كنت بحب واحد اسمه احمد. احمد ده شغال سكرتير
في شركة رجل أعمال محترم قوي. وقعد يقول لي يا سما لما ربنا هيكرمني وانجح في شغلي صاحب الشركة وعدني إن هو هيزود لي مرتبي وهروح أتقدم لك على طول. لكن أنا بعته بالرخيص يا فدوى واتجوزت سامر ده. قلت لها ده نصيب يا حبيبتي، المهم انت لازم تتجنبي سارة دي خالص. ولسه بكمل كلامي لقيت سارة دخلت علينا فجأة وقالت هو انتوا جايبين سيرتي ليه؟ هو انتوا الاتنين هتتفقوا عليا ولا ايه؟ اوعي يا بت انت وهي، اوعي تكونوا بتفكروا تؤذوني ولا تؤذي ابني. قلت لها بطلي تفكيرك المتخلف ده، انا عمري ما فكرت ان انا اذي اي حد. سما قالت والله يا طنط سارة ما كناش بنتفق عليكي خالص. سارة اتعصبت قوي وقالت لها طنط مين يا بت، ما تخلينيش اتعصب عليك واجيبك من شعرك. سما خافت وبصت لي وانا ابتسمت. قلت لسارة انت جايه عايزه ايه يا سارة؟ وكمان كنت بتتجسسي علينا ليه؟ قالت لي وانا يا اختي هتجسس عليكم اصلا ليه؟ انا جيت عشان اقول لكم ان سامر تحت ومستنيكم. قلت لها يا شيخه طيب كنت بعتلنا الداده. قالت له برضه كنت عاوزه اسمعكم بتقولوا ايه من ورايا. قلت لها بالظبط كده، يعني بتتجسسي. عموما يا ستي ما كناش بنتكلم عليكي، كنت بقول لسما تتجنب المشاكل معاكي. قالت لي طيب تعالوا سامر تحت وعاوزنا كلنا، مش عارفه في مصيبه جديده ولا ايه. ونزلنا كلنا. سامر كان متعصب قوي وبيقول بقول لكم ايه، انا زهقت من العيشه اللي تقرف دي. مش عارفه هو كان متعصب ليه كده. سالته مالك يا سامر، هو ايه اللي حصل؟ قال لي انا خسرت فلوس كتير قوي النهارده في شغلي ومش طايق نفسي ولا طايق اي حد. سار قالت يبقى اكيد وش البومه، وش البومه دي هي السبب. ولقيتها بتبص لسما. قلت لها بقول لك ايه يا ساره، اهدي شويه البنت دي مش قدك. ساره قالت ايوه انت يا اختي دافع عنها وبعدين اتفقوا عليا. قلت لها بطلي بقى شغل العيال ده. سامر اتعصب علينا وبصوته العالي قعد يقول اهدوا، هو في ايه؟ هو انتوا مش مقدرين المصيبه اللي انا فيها دي ولا ايه؟ انا في كارثه وشكلي كده هفلس قريب. قلت له والمطلوب مننا ايه دلوقتي؟ قال لي انا هوقف الدادات من الشغل وانتوا اصلا مش صغيرين، اعملوا انتوا بقى شغل البيت، قسموا شغل البيت مع بعض. ساره قالت بس انا حامل وتعبانه ومش هقدر اعمل اي حاجه في البيت. سامر قال خلاص سما وفدوى هما اللي يشتغلوا شغل البيت. قلت له وانا يعني كنت الخدامه الفلبينيه اللي انت اشتريتها هنا وانا معرفش ولا ايه؟ انا معرفش اي حاجه عن شغل البيت، انا هانم وبنت عيله واتربيت على العز. سامر اتعصب قوي وقال لي يعني اعمل ايه دلوقتي؟ انا خلاص ما عادش عندي فلوس، اشتغل لك انا شغل البيت؟ ساره قالت خلاص تاهت ولقيناها معانا سما اهي هتشتغل مكان الدادات. سما قالت انا موافقه، انا اصلا عادي بحب شغل البيت. اتعصبت وقلت يبقى كلنا نقسم شغل البيت ما بيننا، ولو كنت حامل ما فيهاش حاجه يعني، كل الستات الحوامل بتشتغل. سامر قال انا مش عاوز دوشه في البيت، انا اصلا قرفان، هروح انام شويه وانتوا حل الموضوع ده ما بينكم. دعيت عليه في سري وقلت يا رب تنام ما تصحى. وبعدها بصيت لساره وسما وقلت لهم بقول لكم ايه، انا ما بعرفش اعمل اي حاجه في شغل البيت، علموني بقى. تاني يوم كانوا الدادات مشيوا من البيت وسامر راح الشغل بتاعه وانا وضراري دخلنا المطبخ مع بعض وبدأ يعلموني الطبخ. وفجأة وانا بحمر الفراخ الزيت وقع على رجل سارة، فضلت تصرخ وتبكي وتقول هو انت اللي قصداها، انا كنت عارفة ان انت غيرانة مني وعايزة تخلصي مني بأي طريقة. قلت لها والله ما اقصدش، حقك عليا. لقيت سما جابت دقيق وحطته على رجل سارة وقالت يا جماعة ده انسب حاجة في وقت الحروق. سارة اتعصبت قوي وقعدت تقول امال المراهم عملوها ليه، هو انت غبية يا بنت ولا ايه؟ وقعدت تتخانق مع سما. سما قعدت تبكي وقالت انا اصلا غلطانة ان انا حاولت اساعدكم، عن اذنكم بقى، وسابتنا ومشت. انا قلت لسارة حرام عليكي، ليه احرجت البنت بالشكل ده؟ هي كان غرضها ان هي تساعدك. لما طلعت اوضتي لقيت حاجة غريبة قوي، لقيت راجل اول مرة اشوفه في حياتي وكان قاعد في الأوضة بتاعتي وعلى كرسي متحرك. اتصدمت واغمى عليا، ما حسيتش بنفسي غير وسامة وسارة جنبي وقاعدين يفوقوني. وقلت لهم هو ايه اللي حصل؟ سارة قالت انا جيت جري لما سمعت البومة دي قاعدة بتصرخ وتقول فوقي يا فدوى والحقيني يا سارة. قلت لها هو ايه اللي حصل يا سما؟ قالت لي انا كنت جاي اقعد معاكي شوية ولقيتك واقعة على الارض، معرفش ايه اللي حصل معاكي. سرحت في اللي شفته، مرضتش اجيب سيرة الراجل اللي انا شفته لأي حد منهم، قلت لغاية ما اعرف حقيقة اللي انا شفته ده يطلع ايه بالظبط، ويا ترى اللي انا شفته ده انس ولا جن. وعدت ايام وشهور وفي يوم لقيت سامر جوزي جاي وبيقول لي فدوى انا عاوز الذهب بتاعك. قلت له ليه يا سامر؟ قال لي انا خسرت كل فلوس النهارده. قلت له طيب هو انت خسرت فلوسك دي فين بالظبط؟ مش فاهمه يعني. قال لي انا بلعب قمار وعادي يعني
خسرت الفلوس في القمار، هاتي دهبك يلا عشان ابيعه. انا اخدت دهب سما وساره. اوعى تعملي زيهم وتنشفي دماغك. قلت له طبعا مش هعمل زيهم، هم نشفوا دماغهم وفي الاخر ادوك الدهب، انما انا هنشف دماغه ومش هديك اي حاجه. مش هديك دهب عشان تروح تلعب بيه قمار وبعدين تخسره. مش عيب عليك تبقى راجل محترم كده وليك اسمك وتطلب مني الدهب بتاعي؟ هو ده وعدك لبابا ان انت هتعيشني ملكه؟ اتعصب عليا وقعد يضرب فيا واخد الدهب بتاعي غصب عني ومشي وسابني. فجأة لقيت سارة وسما جايين وهما الاتنين بيبكوا. قلت لهم عجبكم كده؟ عجبك يا ست سارة؟ قالت لي عايزاني اعمل ايه يعني اقتله مثلا ولا اعمل ايه؟ قلت لها تصدقي فكرة ان احنا نقتله ونخلص منه. سما قالت انا ما اقدرش اعمل كده، انا هسيبكم واهرب. سارة قالت لها ما تهدي يا بوما انت بقى، فدوى اكيد ما تقصدش، هي بس متضايقة منه عشان اللي عمله فينا النهاردة، خلينا نتفاهم معاها بالعقل. قلت لها ده ما خلاش فيا عقل يا بنتي. سارة قالت قولي لي صح يا فدوى، هو انت من كام شهر كده اغمى عليكي؟ هو انت كنت شفتوا ايه هنا؟ قلت لها احنا في ايه ولا ايه دلوقتي؟ هو انت بتسألي ليه؟ قالت لي عادي بسأل يعني، لا يكون شفت عفريت ولا حاجة، ولا تكوني حامل مثلا ومخبية علينا. سما قالت في ايه يا جماعة؟ هو انتوا بتخوفوني ليه؟ هو ممكن يكون في هنا عفريت في الفيلا؟ قلت لها اهدي يا سما، مفيش اي حاجة، وانت يا سارة اطمني، انا مش حامل ولا حاجة، يعني مش هتلاقي وارث تاني يشارك اللي في بطنك. قالت لي لا طبعا انا ما اقصدش كده خالص، هو في حد ضامن عمره دلوقتي؟ مش بعيد يحصل لي حاجه وحشه لا قدر الله وانا على وشك الولاده. سما قالت يبقى اكيد عفريت. ايوه اكيد عفريت. قلت لها هو ممكن فعلا يكون عفريت. ساره قالت لا يا هبله، مش عفريت، ده سامر جوزنا. قلت لها سامر ازاي يعني؟ قالت لي والله زي ما بقول لك كده، ده يبقى سامر. قلت لها هو انت اتجننتي ولا ايه؟ ازاي سامر وبكرسي متحرك؟ هو انت عبيطه يا ساره؟ قالت لي كرسي متحرك ايه اللي انت بتحكي عنه؟ انا مش فاهمه حاجه، هو انت تقصدي ايه؟ قلت لها انت اللي تقصدي ايه يا ساره؟ قالت لي يا بنتي انا فكرتك بتتكلمي على سامر جوزنا واغمى عليكي من اللي قاله. قلت لها هو قال ايه؟ قالت لي قالوا انه داخل في شراكه جديده مع واحد صاحبه وخسر كل الفلوس بتاعته وبقى على الحديده وما عادش حيلتنا اي حاجه غير الفيلا دي. سما قالت لها بس سامر وقتها ما كانش في البيت اصلا. ساره قالت ما انا فاهمه، انا قصدي يكون كلمها في التليفون يعني. اتوترت قوي وما كنتش عارفه ارد عليهم واقول لهم ايه، وبعدين قلت ايوه سامر هو السبب. ساره قالت لا، بمنظرك ده يبقى اكيد في مصيبه كبيره قوي وانت مخبيها علينا. سما قالت ايوه صح، مالك يا فدوى مش عاوزه تقولي ليه؟ هو انت خايفه من حاجه؟ قلت لها ما تخافيش، مفيش حاجه يا سما، عن اذنكم بقى دلوقتي. وكنت عماله افكر اقول لهم على اللي شفته ولا لا، ولا لما اساله الاول واخد رايه. تاني يوم صحيت على صوت سما وهي بتقول الحقيني يا فدوى، ساره بتولد. وجريت على ساره، كانت بتتألم قوي. قعدت اتصل على سامر لكن ما كنتش عارفه هو فين، برن عليه وما بيردش خالص. اتصلت على الدكتوره افنان صاحبتي، هي صاحبتي من زمان قوي وبكشف عندها على طول. وبعدين جت البيت عندنا، دخلت الاوضه وكان معاها الممرضه بتاعتها، وانا كنت واقفه بره انا وسما وكنا منتظرين بره، بس ما كناش سامعين غير صوت صراخ ساره. وبعد شويه سمعنا صوت البيبي وفرحت قوي. ولما خرجت الدكتوره افنان قلت لها خير يا دكتوره، طمنيني، هي ساره عامله ايه والبيبي كمان عامل ايه؟ قالت لي اطمني يا فدوى، ساره بخير وكمان ولدت بنوته زي القمر شبه مامتها. فرحت قوي. دخلت لساره ولقيتها قاعده بتبكي. قلت لها مالك يا ساره، هو انت بتبكي ليه دلوقتي؟ بنوتك زي القمر، ولا انت كنت عشمانه في ولد؟ قالت لي ولد ولا بنت؟ الحمد لله، انا حزينه عشان سامر ما جاش يحضر ولادتي. سما قالت لها صحيح، هو سامر فين؟ احنا بقالنا كتير قوي بنرن عليه ومش بيرد خالص. قلت لهم كبروا دماغكم يا جماعه، سامر وجوده زي عدمه. قلت انا نازله اعمل لك اي حاجه سخنه يا ساره وخدي بالك منها يا سما. وسبتهم ونزلت ودخلت المطبخ، عملت قهوه ورحت له بيها وفتحت الباب ولقيته بيبص لي بتوتر. قلت له ما تخافش، محدش عرف اي حاجه. قعد يقول لي انت بنت اصول قوي يا فدوى. قلت له يا ترى هتقول حقيقتك لهم امتى يا عمو حمزه؟ قال لي لما ابن سامر يرجع لي بالسلامه، وقتها هقول كل حاجه للدنيا كلها. اوعي يا فدوى تقولي اي حاجه لاي حد. قلت له ما تقلقش يا عمو حمزه، انا من يوم ما شفتك وانت على الكرسي المتحرك في اوضتي انا خفت وقتها ايوه، بس لما جيت لي مره تانيه وقلت لي على الحياه كلها وقتها فهمت كل حاجه. صدقني انا معاك وهساندك، وكمان ساره ولدت من شويه وهتخف
وهي وسما كمان هيساعدونا. قال لي هي سما دي شكلها عامل ازاي؟ قعدت اوصف له فيها. قال لي يا حبيبتي يا سما، سما دي بنتي يا حبيبتي يا بنتي، لازم اشوفها ضروري يا فدوى، لو فعلا انا غالي عندك خلي سما تيجي هنا. استغربت وقلت له اشمعنى سما يعني؟ قال لي سما هي اكتر واحده تعرف سامر ابني، بس شكلها نسيت شكله لانه سافر وهي صغيره قوي. قلت له مش فاهمه حاجه يا عمو حمزه. قال لي هفهمك كل حاجه في وقتها المناسب، بس دلوقتي اقفلي الباب كويس وراكي، وانا لو عوزتك هعرف اجيلك. سبت وخرجت. طبعا عايزين تعرفوا مين عمو حمزه ده وحكايته ايه، هقول لكم كل حاجه بس في وقتها. ورحت لساره واديتها حاجه سخنه واهتميت بيها. وفي يوم ساره كانت مشغوله مع بنتها، رحت قعدت مع سما. قلت لها يا سما، هو انت تعرفي عمو حمزه شاكر؟ اول ما سمعت الاسم لقيتها اتفاجئت وقالت لي حمزه بيه؟ ايوه اعرفه كويس قوي. هو انت تعرفيه منين؟ الله يرحمه بقى، كان راجل محترم قوي، الله يرحمه ويرحم ايامه، ده الراجل اللي رباني ووقف جنبي وجنب اخواتي كمان، بقاله سنه متوفي. قلت لها تعرف عنه ايه؟ قالت لي هو انت بتسالي عنه ليه؟ قلت لها قولي لي بس تعرفي عنه ايه بالظبط الراجل ده؟ قالت لي هو رجل اعمال كبير قوي، هو ده اللي شغال معاه احمد اللي كنا بنحب بعض. الراجل ده مات من سنه ونص تقريبا، وابنه سامر. قلت لها وانت تعرفي ابنه سامر؟ قالت لي ايوه اعرفه، احنا كنا بنلعب مع بعض زمان، هو اكبر مني بس سافر مع مامته من زمان وعايش بره مصر. تعرفي يا فدوى هو شبه سامر جوزنا قوي. قلت لها طيب تعالي معايا هوريكي حاجه، واخدتها ودخلنا الاوضه. قلت له اظهر وبان عليك الامان. وفجاه عمو حمزه ظهر على الكرسي المتحرك وقعد يقول وحشتيني قوي يا سما. سما كانت مصدومه وقالت عم حمزه، هو انت بجد؟ هو انت بحق وحقيقي؟ يعني انت لسه عايش؟ قول لي ان انت عايش بجد. قلت لها اهدي وبطلي عياط بقى يا سما، وطي صوتك لساره ممكن تسمعنا. قال لها ايوه يا سما يا بنت انا عايش، هقول لكم على كل حاجه حصلت معايا بالظبط. سامر اللي عامل فيها جوزكم ده اسمه الحي توفيق، وده ولد كان شغال سواق عندي، وللاسف قدر يخدعني، وفي يوم لقيته بيضربني على رجليا لغايه ما فقدت الحركه، وقعد يقول لي انا هقتلك وانت حي. نفسي اعيش لي يومين، نفسي اعيش يومين في العز ده، انا محروم من كل حاجه في دنيتي وانت بتلعب بالفلوس لعب. وقتها افتكرت ان جوزي فعلا اسمه توفيق في قسيمه الجواز، وقعد يقول لبابا ان اسم الدلع بتاعه سامر وان توفيق ده اسمه الحقيقي. كمل عم حمزه وقال، قلت له يا ابني حرام عليك، خد كل اللي انت عايزه بس سيبني اعيش. قال لي هسيبك بس بشرط، هستخدم اسم ابنك وامسك الشركه كلها مكانه، وهعلن للدنيا كلها ان انت مت، حتى ابنك ومراتك هبعت لهم ان انت مت، ولو حد فيهم فكر يرجع ولا يسأل عن ورثه وقتها خليك تتنازل عن كل حاجه بعقد قديم. ما كنتش عارف هو ليه بيعمل معايا كده وليه طمعان فيا بالشكل ده. والله يا بنتي انا عمري ما حرمته من اي حاجه. قلت له اهدى يا عمي، انا سمعت الكلام ده منك لتاني مره، مش عايزاك تتضايق، احنا ان شاء الله هنساعدك. سما قالت طيب المطلوب مننا ايه دلوقتي؟ وازاي هنعرف نساعدك ازاي يا عم حمزه؟ احنا مش قد سامر ده او توفيق. حمزه قال انتوا لازم تهربوني من هنا، وانا هروح اسم الشرطه ابلغ عنه وهبلغ ضده، ومعايا تسجيلات لتوفيق توديه في 60 داهيه. اهم حاجه ان انتوا توصلوني للاسم لاني مش هعرف اتحرك من هنا، وعايزكم باي طريقه تجيبوا توفيق الاسم، اتصرفوا. وقتها جات لي فكره قلت لازم انفذها. قلت لسما ايدك معايا يا سما، نوصل عم حمزه لاسم الشرطه ونرجع عشان نقول لساره عشان تساعدنا. واخدنا عم حمزه وصلناه لاسم الشرطه، حكى كل حاجه، ورجعنا البيت انا وسما. ساره لما شافتنا سالت هو انت كنت فين؟ انا تعبت قوي والبيبي قاعده تعيط من الصبح، مالكم؟ هو شكلكم ماله كده؟ قلت لها ساره لو حصلت مصيبه وعرفت ان سامر جوزنا ضحك علينا كلنا وخدعنا هتعملي ايه؟ هتوقفي ضدنا ولا ضده؟ قالت انا مش فاهمه حاجه. حكيتها عن كل حاجه وختمت كلامه وقلت هو ده كل اللي حصل، سامر جوزنا طلع نصاب كبير وطلع حرامي كمان. قالت لي ما يمكن حمزه ده هو اللي نصاب. سما قالت مستحيل، عمو حمزه مش نصاب ومش كذاب ابدا، انا اعرفه من زمان قوي. قلت لساره احنا التلاته في مركب واحده، يا اما تغرق بينا كلنا يا نعدي كلنا لشط الامان. ساره قالت خلاص انا معاكم يا بنات، مش مستعده ان اي حد في يوم من الايام يعير بنتي ويقول لها يا بنت النصاب، انا معاكم. وحطينا ايدينا في ايدين بعض
لكن المشكلة اللي كانت قدامنا إن إحنا مش لاقيين سامر. عدى يوم والتاني وبعدها لقينا سامر دخل علينا البيت وشكله كان متعصب قوي. خفت يكون عارف أي حاجة، ولقيته بيقول هي فين سارة وإزاي تولد من غير ما حد فيكم يقول لي؟ سارة قالت أنا هنا يا حبيبي، وجبت بنوتة زي القمر شبهك بالظبط. سامر فرح قوي. أنا استغربت سارة وقتها وبصيت لسما ولقيت سامر بيقول جميلة قوي شبه بالظبط فعلا يا روحي. سارة قالت أمال أنت كنت فين يا سامر؟ ولا تحب أقولك يا توفيق؟ ضحك وقال لها هو أنت لسه فاكرة اسمي من يوم كاتب الكتاب؟ أنا عامة ما بحبش الاسم ده، قولوا لي يا سامر وبس. كنت مع واحد صاحبي، هو صاحبي ده تعبان وكنت بايت معاه الكام يوم اللي فاتوا. قلت له تعبان برضه ولا كنتوا سهرانين مع بعض كالعادة؟ سامر قال وانتوا الاتنين بقى اتجدعنوا وهاتولنا نونة كمان. ابتسمنا غصب عننا وسكتنا وهو طلع ينام. استغلينا الفرصة وأخدنا القرار واتصلنا بالشرطة إن سامر رجع البيت. الصدمة لما لقيت سامر جاي ومتعصب وبيقول مين اللي هربه، مين اللي فتح الباب وهربه. كلنا كنا خايفين منه، ما بقتش عارفة أعمل إيه. سارة قالت هو أنتوا كنتوا فاكريني إن أنا هبيع جوزي ولا إيه؟ اتصدمت من خيانة سارة لينا. أنا كان قلبي حاسس إن واحدة زي دي طماعة وجشعة هتعمل أكتر من كده. ده كمان مش مصدقة إن هو نصاب. سامر اتعصب وقعد يقول هو أنتوا فاكرين نهبل ولا إيه؟ مين اللي هرب الراجل اللي أنا كنت حابسه هنا في الفيلا؟ سارة قالت سما وفدوى هما اللي خططوا لكل حاجة، وكمان طلبوا لك الشرطة يا حبيبي، عايزين يسلموك للشرطة، وكان عايزين نشترك معاهم في الخطة دي، إنما أنا مستحيل أعمل كده. سامر جاب المسدس ورفعوا علينا أنا وسما وكان هيموتنا. في الوقت ده كانت الشرطة وصلت ومسكت سامر، وكان دليل قوي جدا عليه لما الشرطة سمعوه وهو بيتكلم معانا وبيعترف بنفسه عن كل حاجة عملها، وكمان كان بيهددنا بالقتل. وقبضوا عليه ورجعت الشركة وكل حاجة لعمه حمزة، وزي ما احنا عايشين معاه في الفيلا. ورفعنا قضايا خلع على توفيق واتطلقنا منه، وانا اشتغلت في الحسابات في الشركة. اما سارة بقى اخدت بنتها وهربت وما نعرفش راحت على فين. سما رجعت اعتذرت من احمد حبيبها ولانه بيحبها سامحها واتجوزوا بعد فترة. وعدت الايام والشهور وانا اتجوزت راجل محترم قوي وابن ناس وبيراعي ربنا فيا. وبكده خلصت الحكاية والحق رجع لاصحابه. اتمنى ان القصة تكون عجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، واشوفكم في قصة جديدة ان شاء الله.